الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله ما شاء الله. إن للمتقين مفازا حدائق وأعنابا. الله ما شاء الله. إن للمتقين مفازا حدائق وأعنابا وكواعب أترابا وكأسا دهاقا. لا يسمعون فيها لغوا ولا كذابا جزاء من ربك عطاء حسابا. سبحان الله ما شاء الله. رب السماوات والأرض وما بينهما الرحمن لا يملكون منه خطابا. بسم الله الرحمن الرحيم. الله إن للمتقين مفازا. إن للمتقين مفازا حدائق وأعنابا وكواعب أترابا وكأسا دهاقا. ما شاء الله. لا يسمعون فيها لغوا ولا كذابا. إن للمتقين مفازا حدائق وأعنابا وكواعب أترابا وكأسا دهاقا. لا يسمعون فيها لغوا ولا كذابا. جزاء
وكواعب أترابا وكأسا دهاقا لا يسمعون فيها لغوا ولا كذابا بك عطاء حسابا رب السماوات والأرض وما بينهما الرحمن لا يملكون منه خطابا الله ما شاء الله. يوم يقوم الروح والملائكة صفا الله ما شاء الله. لا يتكلمون إلا من أذن له الرحمن وقال صوابا يوم ذلك اليوم الحق فمن شاء اتخذ إلى ربه مآبا إنا أنذرناكم عذابا قريبا يوم ينظر المرء ما قدمت يداه ويقول الكافر يا ليتني كنت ترابا ما شاء الله. اللهم زد فيه. بسم الله الرحمن الرحيم ألم نجعل له عينين ولسانا وشفتين وهديناه النجدين فلاقتحم العقبة وما أدريك ما العقبة فك رقبة أو أطعم في يوم ذي مسغبة ما شاء الله. سبحان الله. يتيما ذا مقربة أو مسكينا
يا شيخ ما شاء الله. يتيما ذا مقربة أو مسكينا ذا متربة. الله ما شاء الله ما شاء الله. وهديناه النجدين فلاقتحم العقبة وما أدريك ما العقبة فك رقبة أو أطعم في يوم ذي مسغبة يتيما ذا مقربة. ما شاء الله. يتيما ذا مقربة أو مسكينا ذا متربة. ثم